خلوني اعطيكم update. So وصلت على دبي من يومين، واول شي عملته رحت وقصيت شعري ورتبته. طبعا ما تزعلوا مني للناس بتحب الشعر الطويل، بس شعري كان من هون من اخره كله محروق من الصبغات، فقصينا المحروق. هلا شعري صار صحي وزبطنا اللون. بس هاي القصة بتذكرني بحالي قبل بسنة، كل حدا عم بيشوفني بهال look عم بيقول لي ذكرتيني بحالك قبل بسنة. حفرجيكم شو قصدي، بس خبروني شو رأيكم بالقصة. صراحة أنا كتير حابة أشوفه. مبسوطة بشعري. المرة المليون. Let's go. يلا نارين يا جماعة، من أول ما تعرفت عليها بوصل لها شي 6 مرات بالشهر. Yes. يا رب يرزقني على قد ما بقص شعري، يا رب يرزقني على قد ما بقص شعري، يا رب يرزقني على قد ما بقص شعري. لهون؟ لا مش لهون، صلي على النبي، لهون يعني. مثل المرة الماضية قصدك؟ يعني قديش صرنا بالله اشوف؟ Yes. ماما بتقلي انه البنت شعرها قصير ما بتتزوج.